انت المعلم؟ ايه انا المعلم. العقيد عاوزة، امشي معنا. ايه بمشي معك، شو خايف منها؟ ليش هيك مربي حواجبك؟ شغله ما بدها يعني، ما بدها خوف. انت تبع الانو انو؟ انا تبع الانو انو. بدي اكل ومالي عرفان شو بدي اكل، انصحني. هلا شوف عقيد، يعني من الدجاج طلع لنا ريش، طلع لنا ولا ما طلع لنا؟ طلع لنا. يعني ومن الدجاج صرنا نكاكي. ومن الدجاج صرنا نكاكي. يعني ومن اللحمة صرنا نمعي. من اللحمة صرنا نمعي. وصار بدها فلافل. صار بدها فلافل. وصار بدها فلافل. صار بدها فلافل. مشان الله احملوني. مشان الله احملوني. وعلى الصاع وخدوني. وعلى الصاع وخدوني. وبدها لفة فلافل. بدها لفة فلافل. ايه والله لطعميك سندويشة فلافل يا عقيد، ايه ما حدا طعمها لحدا. اعمل لي سندويش فلافل للشباب مدعومين وانو انو. لعيونك يا معلم. حبيب القلب. وحط لي شي 5 قراص. حط لي شي 5 قراص. دللني مو مثل الناس. دللني مو مثل الناس. يا شباب حط له عليها مخلل. حط له عليها مخلل. خلي كرشه يتدلل. خلي كرشه يتدلل. حط له معها الخيار. حط له معها الخيار. خلي المعدة فيها تحتار. خلي المعدة فيها تحتار. هيك كتر له معها ليمون. كتر له معها ليمون. زلمة رفيقي عليه بمون. زلمة رفيقي عليه بمون. اوعى تنسالي الشطة. اوعى تنسالي الشطة. خليها تنوي القطة. خليها تنوي القطة. بدي القولوني آقي. بدي القولوني آقي. لك لازم تفرط لي ورائي. لازم تفرط لي ورائي. وبيض الله. والله يا عقيد الله يهنيك على هالشباب، شو مسكتوا اخي هدول؟ اعطينا هالسندويشات وعندي معلم. شرفوا شباب، ان شاء الله صحة وهنا. شلون؟ شي مدلع. يا مال الشام دوق. ما قصة كاتشب. يا باطل. انا السلام عليكم، دبر حالك مع الشباب. وعليكم السلام ورحمة الله.